كل شيء ما تنساوش تعملوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل شيء جديد، وما تنساوش partager الفيديو max max partage. الفيديو هذا يستحق ال partage خاطر احسن application شفتها تعطيك ال paramètres نتاع تليفونك والاعدادات، الحساسيه، كل شيء موجود، وال DPI وكل شيء. هيا كيما تشوفوا l'application. نتمنى من الناس الكل تعمل like، ت partager الفيديو. باه رابط l'application تلقاوه في ال description. كيما تشوفوا هذوما الاسلحه، هذوما يعطيك معناتها قدرات الاسلحه، كل شيء موجود هنا. كيفاش تلعب بال paramètres معناتها بثلاثة اصابع واربع اصابع وكذا وكذا. شوفوا هنا كيفاش، وزيدا كي تنزل معناتها هنا يهزك فيديو يعلمك كيفاش تلعب بثلاثة صوابع ولا اربع صوابع كيما تشوفوا. ها شوفوا l'application مش normal، كل شيء فيها تقريبا، كل شيء فيها، ويساعدك معناتها على ال one shot ويعلمك كيفاش تجيب ال one shot. هنا التليفونات كيما تشوفوا موجودين، سامسونج A10، DPI، كل شيء موجود، كل شيء موجود هنا. سامسونج J7، كما تشوفوا التليفونات الكل موجودين عندنا، سامسونج عندنا، هواوي، شاومي، كل شيء موجود، كل شيء. التليفونات اللي في مخك الكل موجودين. يعطيك ال paramètres نتاعها، شو اسمه، DPI نتاعها، كل شيء موجود. برجولية الفيديو هذا يستحق 5000 like. نتمنى من الناس الكل تعمل like، ماكش باش تخسر حتى شيء، ونتمنى من الناس الكل تعمل partage الفيديو هذايا وتوصلوا لنا المقطع هذا 5000 like. نعرفكم اساطير، بالله ما حد ما يدخل ما يعمل dislike، اعمل like باش تشجعنا، باش ديما نجيبو جديد وديما نجيبو application ات جدد وديما نجيبو حاجات جدد، وان شاء الله معناتها 100 K. Merci الناس الكل، thank you for watching. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.